بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. مرحبا بكم. وصفتنا اليوم هي كرة الدجاج بصلصة تجي بزاف بنينة، راح نقدمها لكم على purée. نبداو على بركة الله. نجيب le mini hachoir، ندير فيه نص صدر تاع الدجاج، نقطعوه هكذا طراف صغار، نزيد له حبة بصلة صغيرة مقطعة، معدنوس، وندير التوابل اللي هي فلفل احمر، كزبر، زنجبيل، كركم، فلفل كحل. ندير الملح، ملعقة مايونيز وملعقه موتارد. ندي نرحيهم كامل مع بعض ونولي لكم. هاو الدجاج لهنا بعد ما رحيته، ندهن يديا بالماء ونكربحهم ونديرهم في la chapelure. نقليهم في حوالي 5 مغارف زيت، نطيبهم من الجهتين كما موضح في الفيديو. بعد ما نقليهم كامل نحيهم ونزيد البصلة والثوم مرحيين، خليهم يتقلاو مليح. نزيد مغرفة كبيرة فرينة ونحمسها مليح. نزيد 2 حبات طماطم مرحيين، نص مغرفة طماطم مصبرة، ندير الملح، فلفل كحل، ونزيد كاس ماء ونحط الكرات تاعي ونخليهم يطيبوا. هاي البطاطا بعد ما طابت في الماء والملح، نزيد لها مغرفة كبيرة زبدة والحليب ونخدمها بال batteur. ونقدمها هكذا كما موضح في الفيديو، والتقديم يقعد اختياري. كرات الدجاج راهم واجدينهم امامكم، والصلصه جات ما شاء الله تشهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتمنى ينالوا اعجابكم، تاكلوهم ان شاء الله بالصحة والهنا. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.